Bonjour tout le monde. اليوم غادي نشوفوا الكونجيغيزون، غادي نشوفوا لي 3 جروب دو فيرب. غادي نتعرفوا على لي 3 جروب دو فيرب حيت كاين البروميي جروب، كاين لو دوزيام جروب اي لو تروازيام جروب. غادي نعرفوا كل واحد كل جروب باش كيسالي لي فيرب ديالو، باش كيساليو بلا تيرمينيزون ديالهم، وغادي نشوفوا ايضا كيفاش ممكن الا طحنا في شي فيرب كيفاش نعرفوا واش من بروميي جروب ولا دوزيام جروب ولا تروازيام جروب. دونك خليكم معنا ونلتقي بعد لحظات. دونك غادي نشوفوا هاد لوبسيرفاسيون هادي، غنشوفوا هاد الامثله. couper le pain, aimer l'effort, rougir de honte, finir sa leçon, revoir Paris, lire un livre. هاد couper و aimer, rougir, finir, revoir, lire sont à l'infinitif. هاد لي فيرب هادو اللي شفتوهم هنايا sont à l'infinitif. و il appartient aux différents groupes. كل واحد في هاد لي فيرب هنا appartient à un groupe spécifique. كاين اللي من premier groupe، كاين اللي من deuxième، كاين اللي من troisième. دابا حنا هادي لوبسيرفاسيون في النهايه ديال الدرس ان شاء الله ديال هاد لا فيديو غادي تتمكنوا بانكم تعرفوا كل واحد لاش كينتمي ان شاء الله، وتعرفوا تكلاسيوهم كل واحد والجروب ديالو. دونك خليكم معنا. نبداو باول جروب. اللي هو لو بروميي جروب. قال لك لو بروميي جروب comprend tous les verbes réguliers en ER sauf aller et un verbe du troisième groupe. شنو كيعني هادشي؟ كيعني ليكم بانك فيما تشوف verbe tout simplement بكل بساطه، فيما تشوف verbe كيسالي ب ER كما شتي هنا ER صافي بروميي جروب كلاسي في البروميي جروب. تفهمنا؟ الا هاد الي هذا اللي خرج ليهم من الجنب اللي هو كينتمي واخا كيسالي ب ار كينتمي للتروازيام جروب. دونك عقلوا سوف او ار، هاد الي سوف الي واخا عنده ار ولكن كينتمي للتروازيام جروب. لي زوتر كاملين فيما تلقى ار عرفوا دو بروميي جروب. نشوفوا امثله. brûler, jouer, retourner, cacher, juger, retrouver, causer, lever, rêver, cesser, manger, rouler. هادو كاملين دو بروميي جروب. قلنا الي هو اللي بوحدو ماشي بروميي جروب، هذاك من تروازيام جروب واخا كيسالي ب ار. تفهمنا مزيان؟ حنا سالينا من بروميي جروب. دوزو دابا لدوزيام جروب. اسمعني، قالك comprend les verbes en ir quand finir dans le participe présent et en issant. قالك كاع لي فيرب اللي كيساليو ب اي ار بحال فينير اي ار في الاخر، ولكن ملي نصرفو في البارتيسيب بريزون يسالي ليا ب اي اس اس ا ان تي ايسون. نعطيو مثال باش نفهمك اكثر. نشوفو لو فيرب فينير اللي خديناه هنا في المثال. لو فيرب ا لانفينيتيف هو فينير و لو فيرب ا لانفينيتيف هو شوازير. عندنا دو زيكزامبل. فينير في البريزون كيسالي ب ايسون، وفي لو بارتيسيب بريزون كيسالي ب ايسون. choisir كيسالي ب ايسون في البريزون كيسالي ب ايسون في البارتيسيب بريزون. دونك nous finissons nous choisissons finissons choisissons. دونك هذا من خلال هذا الشيء اللي شفناه هنايا هاد الصرف ديالهم كنعرفوهم بانهم دو دوزيام جروب دي فيرب دي دوزيام جروب. تفهمنا؟ دونك كاع لي فيرب اللي كيساليو ب اي ار كما فينير ولا شوازير، ولكن بارتيسيب بريزون ديالهم كيسالي ب ايسون. بارتيسيب بريزون ديالهم كيسالي ب ايسون. مزيان. سالينا من دوزيام جروب. دابا نشوفو تروازيام جروب. تروازيام جروب ردوا البال كاين فيه بزاف. pour les verbes de troisième groupe il faut distinguer entre اولا اللي كيساليو ب او اي ار qui s'écrivent OIR اللي كيساليو OIR OIR. تفهمنا؟ sauf boire croire accroire. هاد boire و croire و accroire راه تا هما كينتميو للتروازيام جروب واخا كيساليو ب OIRE واخا كيساليو ب OIRE. تفهمنا؟ واخا كيساليو ب OIRE ولكن تا هما راه كينتميو للتروازيام جروب. مزيان. exemple
voir, savoir, pouvoir, vouloir, valoir. Très bien. Les verbes U, I, R, U, I, R, qui s'écrivent U, I, R, E, sauf fuir et s'enfuir. دونك تبع معايا قالك لي فيرب اللي كيساليو ب U I R وكيتكتبوا شنو كيتكتب U I R E يعني في الاخر كتلقى هكذا U I R E صوف فويغ هاد فويغ و سونفويغ بوحدهم اللي ما عندهمش او في الاخر ولكن رغم ذلك فهم ينتمون الى تخوازيام جروب رغم ذلك فهم ينتمون الى تخوازيام جروب شوفوا مثال ديال اللي كيساليو ب او في الاخر بحال كوير ترادوير construire, produire, réduire. تفهمنا مزيان. Les verbes en A, I, R. Les verbes les A, I, R qui s'écrivent. شنو كيفاش كيتكتبوا؟ كتكتب A, I, R, E. A, I, R, E. بحال extraire, plaire, faire, satisfaire, refaire. تفهمنا مزيان حنا تسالينا عاوتاني من هاد ليكزامبل دونك اللي كيتكتبوا ب A I R E في الاخر تا هما تخوازيام كو دابا un certain nombre de verbes de troisième groupe qui s'écrivent IR كاين واحد لو نومبر ديال دو فيرب واحد المجموعه ديال الافعال اللي كتسالي باي ار حنا كنا هضرنا بان اي ار بان لا بغينا نحسبوا هذوك الناس ديال هذوك لي فيرب بغينا نحسبوا هذوك لي فيرب اللي كيساليو باي ار في الدوزيام جروب قلنا بان خاصو يكون لو بارتيسيب بريزون ديالهم شنو يكون كيسالي باي سون يعني هنا هادو اللي غادي نختاروهم في التخوازيام جروب وكيساليو باي ار شنو غنستنتجوا بانهم ما غيكونش عندهم لو بارتيسيب بريزون كيسالي باي سون يعني من تشوف اي ار وما عطاكش في البارتيسيب بريزون ديالو كيسالي ب إيسون دونك غادي دوزو للتخوازيام جروب مثلا courir cueillir mourir offrir ouvrir sortir très bien ثم quelques autres qui s'écrivent IRE كاينين دي فيرب اخرين اللي كيتكتبوا IRE في الاخر ديالهم exemple écrire lire rire suffire تفهمنا مزيان دونك دابا اجيو نشوفوا واحد لو كا سبيسيال ديال واحد لو فيرب سميتو مدير دونك هاد مدير هذا مدير bien que de troisième groupe fait ils sont et se conjugue comme finir هاد مدير هذا رغم انه كينتمي لتخوازيام جروب فهو كيحقق لينا الشروط ديال لي فيرب ديال دوزيام جروب اللي قلنا انه خاص يكون في البارتيسيب بريزون ديالهم كيسالي ب إيسون ويكونوا الكونجيغيزون ديالهم والكونجيغيزون ديالو بحال فينير يعني رغم انه الكونجيغيزون ديالو بحال فينير وكيحقق لينا الشروط ديال الدوزيام جروب اللي قلنا بانه البارتيسيب بريزون خاص يكون في إيسون رغم ذلك فهو ينتمي الى التخوازيام جروب فوالا très bien donc نشوفوا هاد البيتي اكزرسيس دابا نتوما راه vous êtes capable de classer ces verbes ان شاء الله de les classer dans ce tableau donc غادي تختاروا لنا من هاد chahuter maigrir congédier rompre servir régir saluer revoir munir les verbes غتقول لنا شنو هما les verbes du premier groupe les verbes du deuxième groupe et les verbes du troisième groupe à partir de ces verbes inchallah. Voilà, nous avons terminé la leçon d'aujourd'hui. N'oubliez pas de s'abonner et d'activer la barre de notification et de voir les autres vidéos et à très bientôt.